بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا، أرجو أن تكونوا بخير وفي أتم الصحة والعافية. 37 مليون فقير في أغنى دولة بالتاريخ. في الولايات المتحدة الأمريكية هنالك 37 مليون شخص تحت خط الفقر، والآلاف من المشردين ينامون في سياراتهم. إن الصورة التي في أذهان الناس عن الشخص المتشرد تكون في أنه كسول ولا يرغب بالعمل أو مدمن مخدرات أو لديه مشاكل صحية. لكن في الولايات المتحدة الأمريكية وفي مدينة سان دييغو مثلا، المشردون هم أصحاب وظائف وعاملين كادحين وجادين، لكنهم يعيشون تحت خط الفقر في تناقض صارخ للمنطق والتوقعات. ارتفعت إيجارات المنازل في مقاطعة كاليفورنيا لدرجة أن الأشخاص الذين تعادل رواتبهم 1200 دولار شهريا لا يستطيعون استئجار بيت للعيش فيه، فينامون في الشارع أو في سياراتهم في المواقف المجانية. ولتوفير الراحة لهؤلاء الأشخاص قامت إحدى المؤسسات الخيرية بتزويدهم بنقطة مياه ومراحيض متنقلة ومطبخ خارجي في مواقف تلك السيارات. صدق أو لا تصدق أن هذا يحصل في الولايات المتحدة الأمريكية. يدعي البعض أن الولايات المتحدة الأمريكية رسميا أصبحت قوية من جديد، فمنذ الأزمة الاقتصادية العالمية بالعام 2008 أصبح الاقتصاد الأمريكي أقوى مما كان عليه من قبل، وارتفع النمو الاقتصادي إلى مستويات قياسية، وانخفضت البطالة لمستويات تاريخية وأصبحت نسبتها أقل من 4%، حيث تعتبر 4% هي أساسا نسبة منخفضة جدا حول العالم. ويقول الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أن الفضل يعود له في هذا التحول التاريخي، لكن بالرغم مما زعمه الرئيس ترامب فإن الحلم الأمريكي الشهير بعيد كل البعد من أن يتحقق، فهنالك 37 مليون أمريكي يعيش تحت خط الفقر، بينما يبذل ملايين العمال جهدا كبيرا للبقاء فوق خط الفقر فقط. ونقصد بخط الفقر هو أدنى مستوى دخل يحتاجه الفرد للحصول على حياة ملائمة في أي بلد، ويحتاج الشخص الأمريكي لما يقارب 13,000 دولار سنويا ليكون فوق خط الفقر فقط. ويتم طرد 6300 شخص من منزله يوميا في الولايات المتحدة الأمريكية. وفي فيرجينيا الأمريكية الأكثر قسوة من غيرها يعيش ربع سكانها تحت خط الفقر، أي دخلهم السنوي أقل من 13,000 دولار سنويا. وفي كاليفورنيا مدينة التناقضات الصارخة، بالرغم من أنها السادس أكبر اقتصاد في العالم، إلا أن عدد متزايد من عمالها لا يمكنهم دفع إيجار منزل العيش فيه. ومن جهة أخرى في مدينة سان دييغو الأمريكية لا وجود للبطالة تقريبا. وفي مدينة لوس أنجلوس رمز الحلم الأمريكي وقلب هوليود الساحرة ومعبد الرفاهية والترف، لكنها أصبحت عاصمة للمشردين في أمريكا في السنوات الماضية، حيث بلغ عدد المشردين فيها حوالي 160 ألف مشرد. وتشير البيانات كذلك إلى أن حوالي 270 ألف طالب بالمدارس الحكومية الأمريكية هم مشردين كذلك. ففي ظلال الأبراج الشاهقة يوجد جانب مظلم للحلم الأمريكي، وعليه أقول أن البطالة ليست المشكلة الحقيقية في أمريكا كباقي دول العالم، إنما هي المشكلة في توحش الرأسمالية التي تقوم بمص أموال الفقراء ونقلها للأغنياء دون عدالة اجتماعية. وإذا تطرقنا للناحية الصحية لل37 مليون الذين هم تحت خط الفقر بأمريكا، فإن هنالك 28 مليون أمريكي منهم لا يشملهم التأمين الصحي، فإنهم إما أن يموتون دون علاج أو يتلقى بعضهم مساعدات تطوعية من الأطباء، وتتطلب هذه العملية وقت وجهد كبيرين. بالنسبة للفقراء الحصول على معالجة صحية أمر مكلف للغاية، فعلى الشخص الاختيار إما الطعام وإما الدواء، أما الحصول على كليهما فهو أمر مكلف للغاية. التساؤل الآن، هل الولايات المتحدة الأمريكية جاهزة بالفعل لمواجهة الفقر؟ بينما كان يعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أن أمريكا لم تكن يوما بهذه الروعة في ظل حكمه الذي امتد من العام 2016 إلى العام 2020. هنالك حوالي 37 مليون شخص يعاني من الفقر ويتضور جوعا في بلاده. نعم،
الولايات المتحدة الأمريكية أغنى وأقوى دولة بالتاريخ، ولكن بسبب الرأسمالية المتوحشة وعدم الرحمة في المجتمع الأمريكي يوجد 37 مليون فقير لأسباب غير منطقية كما شاهدنا في هذا المحتوى. وعليه نستذكر قول الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عنه: إن المال في الغربة وطن، والفقر في الوطن غربة. أخيرا شكرا على حسن الاستماع، وبالرجاء الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو مع الإخوة والأخوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.